البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ المهم سمحوا لي على هذا الغياب الطويل، ما بقيت حطيت حتى شي حاجه. المهم اليوم ان شاء الله بغيت ندير لكم معاكم واحد الدرس ديال الراندا. خديت هاد الجلابه هادي ديالي هادي، المهم هاد اللون هذا ديال ال daim la moutarde. المهم نوريكم الجلابه كيفاش غتبداو، حيت ملي حطيت هذوك القفيطنات ديال جوهره كان هاد الاخوات قالوا لي ما شاركتيش معنا الخدمة اللي خدمتي. المهم انا عندي هنايا الثوب ديال ال daim، هانتوما كتشوفوا، خديت الثوب ديال ال daim في هاد اللون هذا la moutarde. المهم درت ليه الحبيك، يعني درت ليه الحبيك كله، هانتوما حبكته كله. وهنايا جهة القب قلبت درت الحكبه هكايا على برا هكايا باش ملي كتلبس ما تيبانش هذا سميتو. المهم هنايا لصقت واحد جهة وحده لصقتها نتوما، ولصقت اليد هاي، لصقتها غير درتها غير ملاقيه ديال واحد. المهم لصقت اليد، لصقت جهة وحده. دابا ان شاء الله غنوريكم الجهة الاخرى. الجهة الاخرى اللي غنلصق ها هو هاد الكمايم، هما حتى هما درت لهم كلهم، نبلتهم، درت لهم الحبيك. المهم درت لهم الحبيك كلهم. وهذا القب حتى هو غنوريكم في كيفاش غتلصقوا القب، حيت القب انايا جاني هكايا فرقوا لي على جوج. المهم حتى هو درت ليه الحبيك. انا نوريكم كيفاش تلصقوا القب الا عندكم بحال هكايا مفرق. ايوا صافي. وهذا الطرف ديال القدام، يعني هذا الطرف ديال القدام ها هو حتى هو درت ليه الحبيك. دابا ان شاء الله غنبداو ان شاء الله، بسم الله، نبداو الدرس ديالنا. وبالنسبة للحرير، انا عندي الحرير هنايا مبروم، كنبرم انايا هذه جعبه ديال الحرير، كنبرمها وكنجمعها بحال هكايا باش ما يتخبلش ليا. هذه جعبه، وهذا اللي تنخدم به تقريبا جعبه. المهم البنات انا ركبت دابا يا الجلابه ديالي ركبتها. المهم البنات غنبدا من جهة الكتف، حيت هنايا من جهة العنق ما كنبداوش من هنايا، حيت الا بدينا من هنايا من جهة العنق، الا عندي هنايا شي décalage تيبقى لي هنايا بلاصة الكتف، يعني غيجيني عوج. ديما تبداو من هنايا من جهة الكتف من هنايا وتمشيو هكايا، هذه هي بلاصة العنق، يعني باش حتى الا كان شي décalage في الثوب ولا شي حاجة هنا تقدر تصلحي داك ال décalage ولا تقدر تثني الثوب. اما هنا الا شاط لك تبقى لك الجلابه عوجه. بسم الله، دابا ان شاء الله غنبداو غنركب ان شاء الله الخيط ديالي ان شاء الله في البرا. هي بسم الله، صافي ان شاء الله ونبدا ان شاء الله الملاقيه ديالي. نتمنى يكون كيبان لكم، كنتمنى يكون الشرح واضح. المهم دابا درت الخيط هنايا في هذا القنت هذا، وغندير في القنت الاخر ديال الجلابه. واخا هاد الثوب هذا ديال ال daim شوية قاصح في الخدمة ديالو، يعني الثوب قاصح. صافي كندير غرزه هنايا وكندير غرزه هنا في الثوب، وكنجي دابا الوسط هاد الخيط اللي بقى ليا كندير فيه هكايا غرزه. صافي ونجي دابا هنايا الثوب، صافي نخدم دابايا. ودابا غندير نخدم هنايا غرزه هنايا هاد الوسطانيه هذا. دابا هاد الغرزه اللي خدمت قبيلة نهز فيها وحده، صافي ونخدم ان شاء الله. واخا هاد الثوب ديال ال daim شوية تيعذب قاصح، المهم ماشي مشكل، نخدموا شي حاجة لروسنا ونعرفوا شنو خدمنا. عجبوني هاد الجلالب هذا، شفتهم في الاسواق يعني كيتباعوا، وقلت لي مالا ندير هنايا راسي ونخدمها، تقام عليا رخيصة، تقام عليا رخيصة وجليليبه خادمه على يديك ماشي هي اللي شريتيها سواقيه. ايوا صافي. المهم انا دابا نخدم ليها الملاقيه. نتمنى يكون كيبان لي تتبان لكم والملاقيه تكون الفيديو يكون شارح راسو. ونخليكم دابا ان شاء الله مع الفيديو ان شاء الله. المهم ملي كنضرب هنايا في الثوب يعني كديروا غرزه ديال الراندا، سمحوا لي تعقد لي الخيط. والراندا حتى هي البنات راه كتبغي الخاطر، يعني الا عندك الخاطر راه غتخدمي، ما عندكش الخاطر راه ما غاديش تخدمي، يعني كيتخبل لك الخيط، كيسميتو بزاف ديال الحوايج، يعني اللي ما عندوش الخاطر ما تقدرش تخدميها. نتوما شفتوا الخيط راه كيتخبل. المهم شوية الصبر وكلشي كلشي غي يتصلح ان شاء الله. وسمحوا لي على الشرح الا ما تنعرفش نشرح مزيان، قبلوا لي على هذا الفيديو هذا. المهم هاد الجلابه ان شاء الله غنوريكم المراحل ديالها كلها ان شاء الله حتى نكملها. وسمحوا لي الا كتسمعوا شي صداع. هانتوما البنات، صافي دابا ان شاء الله نستمر على هاد الخدمة هذه ان شاء الله تنكمل هاد الجهة ونوريكم كيفاش تبداو لكم حتى هو كيفاش تلصقوا لكم منين غنبداو. يعني كاين المبتدئات كيبغيو هكايا يتعلموا. وبالنسبة لهاد الرنده هذا يعني هي راه كلها تعلام، يعني كل نهار كيخرج موديل جديد، كل مرة يخرج حاجة جديدة، يعني ضروري بنادم خصو يتعلم. ملي ملاقيه تجيبيها جلابه زوينة. المهم البنات، انا كملت دابا هي الخدمة ديالي، هانتوما كتشوفوا ما جا لا décalage في الثوب لا حتى شي حاجه. المهم دابا انا ساليت الكتف، لصقت يعني هاد الجهة هادي، ودابا ان شاء الله غنوريكم كيفاش نلصق الكم مع الجلابه في الفيديو الجاي ان شاء الله البنات. وما تنسوش البنات ديروا ليا j'aime وتشتركوا عندي في القناه، ومرحبا بالناس جداد والقدام تاهما مرحبا بهم. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله مع الدرس الثاني ان شاء الله. السلام عليكم.